مساء النور حبيبات قلبي، وش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا ملاح. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم سنا مام dans une nouvelle vidéo، فيديو متنوع وبزاف شباب. بديت لكم البنات la vidéo تاع اليوم بالقهوة تاع الصباح. هكذا جيت موراها خملت la chambre ديالي، شاركتكم بعض اللقطات فقط. راح نشارككم ثاني البنات مشتريات تاع cosmétique. على بالي بلي تحبوا هاد la partie vraiment يا البنات. ما راش كامل genre كاين الوقت ولا باش نحط لكم les vidéos ولا باش ندير لهم المونتاج، اعذروني الله غالب. راني نحاول على قدر المستطاع انه نشارك معكم mes vidéos. المهم البنات شريت هكا شوية فايس خفاف تاع cosmétique. شريت des pinceaux، شريت هاد les deux pinceaux. الاول جاي هكذا plat et tout، وشريت تاني هاد deuxième تاع les sourcils. voilà، كما على بالكم بلي انا من محبات ال make-up et tout، و déjà راني دايرة stage تاع maquillage، alors نحب بزاف الماكياج. كنت شريت تاني هاد ال beauty blender هادي الصغار هكذا اللي نخدمو بهم تحت وين les cernes et tout. شريت تاني هاد ال beauty blender هادي الكبيرة ال fond de teint et tout. voilà، وشريت تاني هاد ال loose powder ولا matifiant ولا البودر هكذا اللي نستعملوها للماكياج. voilà، وشريت تاني هاد les deux بنات pigments. voilà، واحد جاي في l'argent، واحد la couleur ديالو جاية برونز هكا doré، بزاف شابين، جايين رقاق وشابين. voilà، نحتاجهم يعني لل make-up والمكياج. شريت تاني البنات la crème Diadermine وهذيك la crème hydratante و l'écran total تاع فينوس 50 هذيك teintée. شريت تاني البنات هاد ال fond de teint تاع Maybelline، كنت خلصتها je crois 350. وشريت تاني هاد المثبت الحواجب ولا le gel هذا، يعني اللي يعني نواسو به الحواجب. voilà، هادو هما les produits cosmétiques اللي كنت شاركتهم معاكم فايس خفاف. voilà، هذه هي la partie تاع ال cosmétique. هنا البنات تاني حبيت نشارك معاكم خرجه خفيفة. هنا كانت une journée هكا، خرجت مع المسيو وقلنا ندو البنات هكذا شوية يلعبوا. كنت découvrit une place، c'est la première fois البنات اللي نروح ليها. درناها juste في le GPS هكا، جاي parc لينا هكا جاي في ثنيه. voilà، رحنا ليه et tout، vraiment كان عجبني même من الداخل هكا الدراري يلقاو راحتهم، يلقاو des jeux، يلقاو ثاني هكا شوية تاع les animaux كامل، يلقاو الحيوانات، راكم على بالكم espace vert. vraiment vraiment يا البنات عجبني و vraiment هايل. يعني صح يعني ما راهش مكمول من كل حاجة، mais كاين زعما هكا وين تحبوا تشرو، كاين مثلا des restaurants هايليك هنايا كامل et tout. وشوفوا لي هنايا البنات هذيك الطبيعة الخلابة هنايا. المهم سنة بردت قلبها بالألعاب. هنا كانت لعبات هذا هنا الكارتينغ هذا ولا. voilà، هنايا لعبناهم، نحاو شوية على خاطرهم. راكم تشوفوا هنايا كيما راكم تشوفوا لعبت. كيما قلت لكم هنايا vraiment espace بزاف بزاف شباب، عندهم دراري وين يلعبوا، مثلا هكا دورهم des ballons ولا. vraiment والله غير عجبني هاد l'espace، الطبيعة ديالو بزاف شابه. هنا راكم تشوفوا راهي تلعب كيما قلت لكم. هنايا تاني مريومه راهي تدور هنايا وتشوف في الالعاب. هنايا كنا كملنا وحبطنا، جاي الديكور ديالها بزاف هايل. هنايا حبطنا في هاد الدروج، كيما قلت لكم دايرين لها ديكور، كاين des chaises، كاين les tables هكا وين تريحوا en famille، ديروا كيما نقولوا حنايا pique-nique en famille. كاين ثاني هذا المدرج هكا تحبوا تريحوا فيه ولادكم راهم يلعبوا لتحت. Voilà، هاي ليك هنايا كما قلت لكم معمر، يعني تقدروا تقولوا forêt هكا، غابه صغيره. هنايا ثاني كاين دروج هكذا باللوح. قلت لكم عجبني vraiment الديكور بزاف بزاف هايل ويفتح النفس وينحي على الخاطر. هنايا تاني راكم تشوفوا سنة عجبها الحال grave. Voilà، هنايا كنت ديتهم تاني شافوا شوية les animaux. ما كاش يعني بزاف que des oiseaux هكا، كاين شوية كيما هاد الحمام et tout، الطاوس هنايا. كاين تاني voilà، كاين طاوس، كاين هاد الصقر ولا voilà. هنا خليكم تشوفوا شوية شوية ونعاود نرجع لكم. طلع منك يا ماما. راكي طيحي لداخل. شوفي هذيك البيضة شحال شابة. Hey. هذه حبسه حبسه، وعندك اللي من هي الطرفانيه هذه كيما هذه. هنايا كامل مع الحشيه كنا جوزنا زوج سوايع، vraiment عجبنا الحال. هنايا موراها رحنا تعشينا. Voilà البنات، هنا نكونوا لحقنا la fin تاع la vidéo. تهلاو في روحكم، نتلاقاو ان شاء الله فيديو واحد اخر. مع السلامة.